هكا. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ صالحين صحة تربحوا يا ربي، تكونوا على صحة جيدة وفي أحسن الأحوال نتوما وليداتكم اللي عزيز عليكم. والله يوفق الجميع يا ربي. وقالت لها مبروك على وليدات المدرسة النجاح، واللي ما نجحش مرة أخرى إن شاء الله. والله يرزق على الصحة والسلامة يا ربي. ومبروك عواشركم، ومبروك عليكم هاد الشهير ديال سيدنا شعبان، وتابعوا سيدنا رمضان يا ربي. قالت لها يدخلوا علينا بالصحة والسلامة، وقالت لها طولة الأعمار والزيادة في الرزق والزيادة في الإسلام والزيادة في دين الله ودين. قالت لها يا ربي وفق الجميع في كل من هو ناوي شي نية الله يوفقه فيها، والله يهدي اي واحد. والله قالت لها اللي ما يصليش الله يهديه ويرد به، واللي يصلي الله يكمل عليه، اي واحد اللي ناوي شي نية الله يبلغه ليها. قالت له الله يعطي اللي ما عندوش والله يزيد اللي عنده يا ربي من فضله. قالت له بنادم راه هذه هي الساعة اللي خاص الإنسان يكون فيها، قالت لها زوين، ويكون فيها ساموح، ويكون فيها، قالت لها يكون المسلم يعاون المسلم خوه. وهذا الشيء اللي نقول لكم اخوتي المشاهدين، اللي عنده باش يعاون علاش لا يعاون سعداته. راه قالت لها اللي حطب شي سخن عليه، اللي عطى شي حاجة مقيده اليوم المومه ليه، واللي ما عندوش تا هو الله يجيب ليه، واللي ما عندوش منين يعطي راه الله مطالع به، واللي ما عندوش ما يعطي قالت لها كلمة طيبة ويعطي، قالت لها يعطي تبسيمه تا هي زوينة في وجه خوه الانسان، تا هي راه صداقه. والله يشافي الجميع. وبقاو مع هذا الفيديو خوتي المشاهدين، ما الشكوى على ربي ما تشكيت عليكم. هذا الريح كيمشي ويرجع يطلقني ويعاود يشتني، ومريضه من غير هذا الريح. المهم الله يشافي الجميع، وبقاو مع فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء راه كتغطيها بحال ما دافع احد. دابا حطيت تريكو وقلت الطلايله صافي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحتكم لاباس؟ اموركم بخير وعلى خير؟ يا كلشي مزيان؟ كنتمنى خوتي تقبلوا ليا على الفيديوهات ديالي اللي كنبان فيهم بوحدي، الله يسهل عليكم. امي دابا قلت لها سلمي على المشاهدين، حيت اخوتي دابا في هاد المقاطع اللي غتشوفوا معايا غندير لكم شوية موسيقى ولا غنخليهم غير الصوت، حيت بزاف الناس كيقولوا لي خلي اكثرية الصوت ديال الطبيعة هو اللي يتكلم، زعما نقص الصوت مابقاوش تهضروا. ولكن اخوتي ضروري الانسان فيه الهضرة، بالخصوص انا ضروري خاصني نهضر. كما كتشوفوا معايا خوتي مشيت للزيتون ديالنا، جبت شي مقيدات، كنت ناوية نجمع داك البرك ديال الزيتون، ولكن خوتي لقيتو مكرفس، كيدخلوا لي الغلم، لقيت الغلم، لقيت النعاج سارحه ماشي ديالنا. جات لقاتو مخروب، وجات فقوسه قالت لي امي راني راه بغيت نموت عا بالفقصه. واش نقول لكم اخوتي، لا اله الا الله. اخوتي عرفتي علاش بغيت نموت بالفقصه؟ يعني بلادك ارضك، وانسان كيخلي ارضه، راه هادو اللي نقدر نقول الغلم ديالهم راه بالبيارهم. انا مشيتي عندهم غير على ورقة ديال الخبيزه، هما هي غتسطع على الخبيزه والله ما تشوفيها، والله ما كتوصلش عندهم، حيت عارفين الرد ديالهم شنو غيكون ولا تتبعك وهما خوتي. حنا ما نقولوش، حنا عارف، حيت عارفين الارض اش كتنور، حتى هما حيت عارفين با درويش وعارفين دراويش، داكشي علاش كيشقوا في الارض ديالنا. خوتي لقيتها مخروبه، واحد الدرجة، هذيك الدرجة اللي كدير داك الكرموس الغوز كانت عندي في المراح، راه المشاهدين الاولين عارفينها. كانت فيها خوتي تبارك الله شي كرموس ما نعاودش ليكم. ودابا مع الشتا كان عليه شوية يتمر كان حمر، ولكن كان شوية ضعيف. دابا مع الشتا كان غيتنفخ. ما فيناش حنا الدرقه، فينا الزويتين ما كاينينش. واحد هذيك الرمانه خوتي الورقة، عرفتي الورقة قداش ولات؟ الورقة راه تقريبا ولات قد هكا، قد الوسط ديال يدي، ما كاينش هذاك الورق الكبير، كاينه الورقة قد هكا صغيرة صغيرة. الرمامينه كانت ولات على زويناتها، ولا تفرح ولا تحمق، قالت لي الدايم الله والباقي الله. ايوا خوتي المشاهدين، حيت هو الزيتون خاصو سلكه، خاصو مصروف، خاصو مصروف، خاصو الزرب، خاصو الزرب وخاصو الباب. ايوا دابا خوتي ما نطولوش عليكم، كنقولوا حسب الله ونعم الوكيل، هادشي كنقول. خليكم معايا انا في هذا الروتين، الله يسهل عليكم. بدات تعاود ليا، قلت لها بركة حبسي، اللي فيا يكفيني، انا راه من نهار اللي جيت لهاد الارض السعيدة وانا عارف الفقصه، بركة عليا اللي فيا كافيني، خليه. قلبي شدي، حبسي معاك، حبسي ديري لها غيسه تما، وما نخلي من ديري لها غياسه تما تصلي فيها. بارك عليك الله، بارك عليك. حيد رجلك، حيد رجلك. اتصلت بيت معطى. خلاتها خلاتها. بتسمع هذوك؟ هما من تحت من فوق تنردوها. عرنا شوفي حطيت الرمايز هذا كاس كاع الاخر حراك. هذه كحزي هذه هوك ماشي. شد الخبزات. ديري وحده غير وحده في الإيد. لا قلبها. انت صافي خليو حالكم بجوج. ها؟ يمكن غادي يلهبها بحال. نسدو.